مرحبا بكم اعزائي المشاهدين ومتابعين قناة فوركيس دائما. فقره تاع براوني راه اليوم عند مامية. رانا عند ماما مية، راح نشاركوا في اللعبة اللي راح يلعبوها الان. لازم يكونوا مخموخين باش يفوزوا. اشكارا تاع ماما مية، دوك نشوفوا بالك انا ثاني نربح، حبيت نلعب معاهم. ايوا شنو هي اللعبة تاعنا؟ لعبة اليوم راح تكون منسقة بين صوت وصورة، أي أني راح نسمع لكم أصوات المرفقة بهذه الصور، يعني لكل صوت له صورته الخاصة. ولكن لكي تكون المهمة صعبة على الأولاد سأقلب الأوراق. إنها صعبة جدا. حسنا، هل أنتم جاهزون يا أبطال؟ نعم. حسنا، هيا نقلب كل شيء. هيا تذكروا جميعا أماكن الصور. حسنا، سوف أفوز أنا. هيا اسمعوا مليحة، اسمعوا مليح، اسمعوا مليحة. هيا. الصوت الأول. اصبر نسمعوه. لا. لا لا. تحت. سبقوا له، سبقوا له. واش ربح، واش ربح؟ الفائز من الفريق تاعي. معليش هيا نعاودوا. هيا عاودي، رجعي لنا، رجعي لنا تشو. خلط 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 خلط. هيا خلاص خلاص. ننتقل للصوت الثاني، ننتقل للصوت الثاني. هيا، والصوت الثاني راح يكون هيا اسمع. شنو هذا؟ compresseur هذا وقت. والفريق تاعي ربح. هذا compresseur. زيروا. عطوا له تصفيقه، عطوا له تصفيقه. تسمى النتيجة الان تعادل. ربحناهم، ربحناهم. عيد لهم. هات واحدة. هيا زيد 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 الاخيرة زيد. ايوه والان نحي يده. الى الصوت الحاسم. سمعوا غاية. هنايا. واي اتشي واي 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 اتشي واي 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 اتشي. ربحناكم، احنا اللي ربحنا خلاص. غادي ربحنا. واش نغنوا؟ والاحمر نيفيز يا كاع صفقوا. مبروك علينا، واش ربحنا؟ والان نهضروا على الجائزة. نعم، الجائزة للفريق الفائز راح تكون العديد من اكياس ماما مية. واي جيب لنا ماما مية، راح نشوفوا ماما مية. يا روحوا قاعد تدور، روح. هيا هاك. اصبر حاجة، اصبر حاجة. زيد مازال كاين.